السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم la soupe ديال العدس بالخضر، كتجي بنينه وصحيه. ما يمكنش توصل هاد الوقيته ديال البرد وما نديرش هاد la soupe هادي، فعلا كتجي بنينه بزاف وكتستحق التجربة. غنحتاج في المكونات عندي طريفات ديال القرعة الحمراء، وواحد بصيله صغيرة مقطعه على 4، ممكن تعوضوها بالبرو انا ما توفرليش، وواحد مطيشه صغيرة مقطعه على 4، وعندي جوج حبات ديال بطاطا حلوة وحده عادية، وربيطه ديال المعدنوس، ما درتش القزبر درت غير المعدنوس، وعندي شوية ديال العدس الاحمر اللي déjà نقيته وغسلته حتى هو كنزيدوه، وعندي التوابل اللي فيها راس معلقه ديال الابزار، التحميره، الخرقوم، الكمون، سكينجبير، كاملين غير راس معلقه صغيرة، وشوية ديال الملح على حسب الذوق. انا هنا زدت شوية ديال الزيت، الا عندكم زيت العود من الاحسن، وزدت معاها اطرو ربع ديال الماء. صافي غادي نديروها طيب. من بعد ما طيب لينا la soupe ديالنا غادي نزيد معاها جوج كيريات وغادي نطحن. اذا عندكم la crème ممكن تضيفوها. هو القوام ديالها كيف كيجي، صراحة كتجي بنينه، واهم حاجة دغيا كتوجد وصحية. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وبالصحه والراحة.